Ayatul Kursi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illahu al-Haiy-ul-Qaiyum. La ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. ما ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العلي العظيم.